حيت حتى ديك التوليفه ديال زياش ودياز، ما دياز ما كتحسش به مرتاح، ما كيلعبش هو مطلوق مرتاح. شفناها حتى في الماتش، حتى في الماتشات اللي دازو. خرجتيهم بجوج، شونجيتيهم في دقه واحدة بجوج، يعني خص واحد يبقى في ال terrain، خص واحد يلعب. دياز ما كيبانش لك، c'est vrai عصام دياز انت la prestation ديال دياز واخا quand même راه ماركا بيت، ولكن انت la prestation ديال دياز في الماتش، c'est vrai كيف قال توفيق، peut-être مع حكيم ما كيكونش libre هو في le côté droit، حيت c'est vrai حكيم ما كيمشيش، ما كيعاونوش في le côté offensif، donc خاص ابراهيم دياز هو يشدها، ولكن تما كيكون حكيم زياش ما كيخليش يكون performant اكثر. ما يمكنش لك، هذه معروفة في العالم، ما يمكنش لك تبني un système de jeu على جوج لعابه اللي هما كل واحد فيهم خص تبني عليه. فهمتي؟ انت كتبني على زياش وخص تبني على دياز، صعيب. دابا مدريد راه واقعين في هذا المشكل، على من غيلعبوا؟ على فينيسيوس ولا على مبابي؟ فهمتي؟ حيت كيطرا داك le déséquilibre وكيكون ديما واحد فيهم كيبان لك ناقص. دياز ما كانش ناقص techniquement. ماشي. ما كانش ناقص، ولكن كتحس به مزير. ما مرتاحش في هذاك. مزير مزير. حيت c'est un joueur هو اللي كيبغي يلعب libre. libre. تعطيه وتسناه هو يعطيك. لا، حنا كنلعبوا على زياش، وزياش خصو يعطيها في la profondeur ويعطيها، هي يعطيها لدياز، يعطيها l'avant-centre. كاين واحد déséquilibre، ما عرفتش. هادشي علاش ديك l'alchimie باقا ما ديزاش. خص كنقول، هادشي علاش كنقولوا حنا خص وليد يعاود يشونجي شوية في التركيبة البشريه، شوية يعطي شويه، قاد شويه، يريح زياش، يعطي لدياز. في نظرك انت مثلا شكون اللي خصو يكون في بلاصة زياش؟ انت كتفضل زياش ما يبداش به؟ ماشي، لا، ماشي كنفضل هذا على هذا. انك باش تلعبهم بجوج راه واحد كيكون محاك مع الاخر، حتى في les balles arrêtées، حتى في بيلانتي تشي الثاني باغي يضربوا الاخر، خص الاخر يتيري. مع العلم على انه وليد قال لك على انه زياش الرقم 1 ورحيم الرقم 2 وعاد حكيمي. حكيمي deuxième. هذا باش عند دياز هو الثالث. هنا كيبان لك على انه تا هو حنا ماشي كنفضل هذا على هذا. اي حنا شفنا ها هو خدا التنقيط مزيان زياش. ولكن دابا هذه القضيه، لا، هذه القضيه، لا، هذه القضية ديال les penaltys، انا بعض المرات ما شخصيا ما كتدخلش ليا راسي. نقول لك علاش: حيت ال capitaine خصو يكون عنده un rôle في ال terrain. ايه، راه l'entraîneur راه مديزيني شكون اللي غيضرب بيلانتي، ولكن انت دابا نعطيك un simple exemple مهدي، هو كان قريب les Jeux Olympiques، فاش دخل موهوب، حكيم يضرب بيلانتي؟ لا، عطاه ليه. لما عطاه قال لي هاك. اه تير. باش ترد confiance. علاش؟ انا ماشي عتاب، ولكن كنقول لك ان العقلية ديال اللاعب شوية كتفرق. دابا انا pour moi حكيمي فهاد le côté il est plus mature على زياش. c'est vrai. حيت خاصك، c'est un coéquipier معاك، خاصك تموتيفي. تعطي la confiance، تدخلو في الماتش. هاك ضرب، فهمتي؟ دياز باغي تا هو يدخل في الاجواء ديال l'équipe nationale، باغي يماركي. كيفاش ردات الفعل اللي خصو يماركي. انه مع العلم على انها كاين ما ندخلش انه كاين صراع مع زياش. ما ندخلش معاه في ذاك النقاش. هاك تيري. صافي. صافي، حيد، هاك تيري. انا capitaine، انا je prends la décision ديك الساعه، وملي غيجي عندي الركراكي غنقول ليه لا، اسمح لي، راه هذاك خاصو la confiance، هذاك le joueur خاصو la confiance، خاصو ضروري يدخل مع ال groupe، نعطيه يضرب البيلانتي.